السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم ديكور لكيك ديزاين بفكرة نجاح او تخرج. كنت درت لكم فيديو سابق كيفاش ديروا لو مونتاج وتغليف الكيكه بالغاناش وتغليفها بالعجين السكر. راح نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. اليوم راح ندير لكم الديكور اللي يجي من الفوق. راح ندير لكم القبعه تاع التخرج، لو ديبلوم تاع التخرج، وكيفاش تكتبوا يعني بلي لتر كونغراتوليشن. فوالا. هنا عندي عجينه سكر سوداء. انا هنا شريتها مباشره سوداء لانه العجينه السكر كما نعرفوا تتلون بالملون الجل، والالوان الغامقه هذوما يعني صعب جدا باش تخرجوهم، يعني لازم لكم بزاف ملون. وملون الغبره الا درتوها بملون غبره يعني راح تقعدوا غير تخسروا في ملون غبره باش يخرج لكم يعني يعني اللون الاسود. كي يكون عندكم ديكور صغير معليش تستعملوا ملون غبره، يعني تمتم تخرجوه. ولكن كي يكون عندكم حجم كبير تاع عجينه من الافضل تشروها واجده يعني مباشره. فوالا. انا هذا جينيرالمون عجينه السكر نديروا لها ملعقه صغيره تاع تيلوس في 250 غرام تاع عجينه السكر. انا هنا درت 2 ملاعق صغار تاع تيلوس في 250 غرام تاع عجينه السكر، لانه شكل بزاف كبير وباش ينشف لي يعني بسرعه زدت كميه تاع تيلوس. الحاجه الاولى راح نخدموا القبعه. راح نحتاج هذا اللي هذا هو القاعده تاع القبعه. من بعد نديروا لها السطح ديالها. هذه القاعده خدمت عليها، قطعت عليها ورق طهي، يعني يجي قيس الارتفاع تاع الدائره وقيس المحيط ديالها وزدتلو شويه. هنا جاني جزئين لانه هذا هو العرض تاع يعني بابي كويسون، يعني باش ما نخسرش يعني نديرو بالطول ومن بعد نخسر يعني الجهه الفوقانيه، يعني قطعته في العرض وزدت شويه. فوالا. راح ناخذ كميه من عجينه السكر نحاول نحلها على شكل مستطيل. الكميه الاخرى ديروها يعني غلفوها باش ما تنشف لكمش يعني بسرعه. ديجا درنا لها تيلوس. راح نعجن هذه شويه ونحاول كيفاش نحلها يعني على شكل مستطيل. بسم الله. كده راح نقطع منه. بهذه الطريقه، وهذه نرجعها مباشره نرجعها الكيس. نعجنها ونرجعها مباشره في الكيس بلاستيكي. ومن بعد نحكم هذا لو سيرسو ديالي ونحاول كيفاش نلوز عليه هاد العجينه. شوفوا هنا جاتنا براتيكمون سوا خارجه شويه فقط. هنا راح ندير كميه تاع غيره
الغراء كنت درته لكم ديجا، خلي لكم الرابط ديالو كيفاش تصنعوه، كون تقدروا تشروه يعني يتباع واجد. الوغ نثبت فوقها بهذه الطريقه بالغراء، من بعد هنايا الوغ هنا نحاول كيفاش نعبزها عليها باش تجيني يعني كشغل يعني وحده، يعني ما يجينيش هذاك الخط. فوالا الوغ نحاول نعبز عليها، من بعد ندير لا ليساس تاع لا باتا سكر ونحاول كيفاش نيسيها معها بهذه الطريقه باش تجينا كشغل يعني اون سول بات، يجيناش هذاك لا ديفيرونس، ما تجيناش تبان. نحاول كيفاش نيسيها بهذه الطريقه. فوالا هكذا هكذا بهذه الطريقه. فوالا من بعد نحو هذاك الزائد اللي لنا من فوق، حاولوا كيفاش نقطعوه بالموس هكذا باش يجينا عمل متقن. فوالا وراح نخليها هكذا تنشف. الوغ نعاود نجيب عجينه السكر السوداء، هنا نحاول نفتحها على شكل مربع، وشنو هنا لازم تكون شويه خشينه باش يعني تشد مليح، الا كانت رقيقه تقدر تطيح. فوالا دونك دو بريفيرونس نديرو المربع ديالنا شويه خشين هكذا، ومن بعد نجيبو المربع فوالا نحطوه في الوسط ونقطعو عليه. بسم الله، نقطعو على المربع مباشره. نحاولوا ما يتعوج لكمش. فوالا ودائما العجينه هذه نعاودو نخبوها باش ما تنشفش. وهنا راح نجيب واش نحطها من نشفو. الوغ نجليسي الموس من التحت باش نرفدو. بسم الله هكذا نحطو هكذا بهذه الطريقه، وراح نخليه ينشف. فوالا وراح نخليه لازم يلبس تماما. الوغ بالنسبه للورقه تاع لو ديبلوم، هنا راح نستعمل عجينه سكر بيضاء، ودرت لها نفس الشيء بالنسبه للتيلوس. راح نفتحها على شكل مستطيل. نجيبو الموس. الوغ الموس نقوه من العجينه السوداء باش ما تخلط لكمش مع البيضاء. هنا راح نديرو مستطيل هكذا. فوالا نرجعو دائما عجينه السكر هذه كيس بلاستيكي. الوغ هنا راح نجيب موس، راح نجليسيه هنا من تحت باش نقدر نرفدها، ومن بعد راح نرولي. الوغ نعبز الاولى لانه العجينه بزاف رقيقه، هنا نعبز الاولى باش تعاونني كي نبدا الرولي. نعبزها مليح هكذا. فوالا من بعد كنبر لكم. الوغ من بعد نبدا الرولي. الوغ كي نبدا الرولي نحاولوا كيفاش من جهه نخرجوه شويه. شوفوا هكذا يعني شوفوا ما نقدرش نزومي لكم بزاف لانه كي نزومي راهي تولي لي ماش فلو كي نخدم. الوغ جيسبر كو ما راحش تولي فلو. فوالا الوغ هكذا تخرجوا منها بهذه الطريقه هكذا. من بعد نخدموا لها لو نو ديالها.
الوغ هنا نجيب عجينه سكر حمراء. الوغ هذه بما انها قليله لونتها بملون فراوله احمر فراوله فلفته. الوغ ندني لافي تاعي هنا، وهنا راح نخدم النو. راح ندير قبل شريط يدور على الورقه. الوغ راح نقطع رقيق هكذا. نقطعو منا هكذا، نحطو هنا، نجيبو لهنا، ونجيب هذا منا ونقطعو وين يتلاقاو. بالعقل فقط. فوالا نحاول ندنيهم بهذا الشكل حتى يلصقولي مليح. فوالا. وهنا ما يهمش لانه راح ندير لو نو، يعني ما يهمش الا بان وين يتلاقاو لانه راح ندير النو. فوالا هكذا. وهنا راح ندير لو نو ديالي. انا راح ندير نفس الشيء، شريط كيما هذا. فوالا هكذا. انا نحكم الاول ندير هكذا، نقطعو، ندير قيسو شريط الثاني هكذا. وهذوما راح ندير واحد قد واحد. فوالا. وشنو واحد نديرلو هكذا، واحد نديرلو هكذا. فوالا. الوغ نخبي العجينه باش ما تنشفليش. وهنا راح نجيب الغيره، راح ندير كميه تاع غيره هنا وهنا. بعد راح نجيب هذا نقلبو هكذا، نعبزو هنا، نجيب هذا نقلبو هنا ونعبزو هنا. بعد ندير كميه تاع غيره هنا، راح نحاول كيفاش نفتحو منا. نحطو هنا، نزيد هذا نحطو هنا، نحاول كيفاش نفتحهم، نطلعهم هنا هنا. فوالا. ومن بعد نجيب هذا نحطو هنا، نجيب هذا نزيد شويه غيره ونحطو هنا. فوالا.
وهنا راح يكون عندنا هذا الشكل، راح نخلوه ينشف. هنا عندي ان بابي كويسون راح نلويه. شوفوا كيفاش هكذا، وراح نحطه داخل النو هذاك شوف يعني مفتوح. ونفس الشيء بالنسبه للجهه الثانيه هكذا. فوالا بهذه الطريقه. فوالا. الو بالنسبه للمو تاع congratulation هنا راح نخدم بالعجينه السوداء. الو انا راح نلصقهم على هذا الصحن تاع الكرتون، وانتم ما تحبوا تلصقوهم على الصحن تاع الكرتون كي تقدموا الكيكه تاعكم، ولا فوق الكيكه ولا على جانب الكيكه، يعني كيما تحبوا. تقدروا ميم تغيروا لون العجينه يعني على حسب الذوق تاعكم. الوغ هنا راح نفتحها على سمك 4 ملم. هنا يجوا شويه خشان باش يعني يبانوا اون غولياف، يعني يطلعوا على سطح الكيكه ولا على الجانب ولا فوق الصحن هذاك تاع الكرتون. فوالا. ومن بعد نطبعهم بلي زامبورط بياس. نطبع لي زامبورط بياس على شكل لي لتر. فوالا. الوغ انا هنا استعملت تاع لينوكس، كاينو لينوكس كاينو بلاستيك. انا نفضل تاع الاينوكس، نتحكم فيهم بكل سهوله. الوغ راح نبدا بلا بروميير لتر لو سي، اذا نطبع فوق العجينه. وهنا راح نستعين بأداة باش نخرج العجينه ديالي لانه الشكل بزاف رقيق. الوغ هنا الا ما عندكمش هذه الاداه شوفوا كاش موس ولا ليسونسيال، سوا موس يكون خشين بظهره ولا يعني خشيبات هذوك الكبار. ليسونسيال حاجه ما تكونش حاده اللي تقطع لكم العجينه. فوالا. وراح نكمل نفس الشيء بالنسبه لكامل ليلات، نطبعهم بلي زامبورط بياس. حاول كيفاش نخرجهم بالعقل ونشكل لو مو congratulation. الو هنا قبل ما تلصقوهم سواء في هذا ولا في الكيكه تاعكم، دائما فيريفيو مليح لومبلاسمون يعني تاع لي لتر ديالكم. وعلاش؟ لانه عجينه السكر كي تكون ملونه وديروا لها غيره راح تطلق، ولا تلقط لكم يعني مشكله كبيره. الو ونبدا نلصق لي لتر ديالي بالغيره. الو ديروا الغيره. فوالا. وهنا راح يعطينا هذا الشكل هذا. الوغ نخلي هذوك اللي خدمناهم من قبل ينشفوا ونعاود نرجع لكم باش نلصقوهم. الوغ بالنسبه للخيط اللي يجي طايح على لو شابو تاع لا سوتونونس، الوغ هنا حكمت ان سوبور كومسيك هذاك لو سيركل يعني اللي خدمنا عليه، وهذه الورقه اللي قطعت عليها لو كاري تاع يعني الجهه العلويه تاع لو شابو راح نخدم عليها. الوغ هنا ناخذ عجينه سكر حمراء. الوغ تبعوا معايا مليح، ناخذ كميه قليله. راح ندير حربوش يكون رقيق. هكذا. حاول كيفاش نرققو الماكسيموم. فوالا هكذا. بعد راح نقطع 5 من هذوما. الوغ هنا الطول ديالهم على حسب الارتفاع تاع لو سيركل اللي خدمناه من قبل. على حسب الارتفاع ديالو، يعني ما لازمش يكونوا طايحين بزاف، يعني شويه فقط. فوالا. ونقيس
عليهم، نديرو واحد الخمسة هكذاك. فوالا، من بعد نحطو 3، شوفوا مليح، نحطو 3، من بعد نحطو 2 في الوسط هكذا، نسووهم مليح، من بعد نحكموهم منا ونبانسيوهم مليح. ومن بعد نجيبو هاد الخيط هذا. هنا نعاود ندير خيط شويه خشن باش ما يتقطعش، يعني الا درتو رقيق بزاف ما راحش يرفد الثقل تاعهم، يعني راح يتقطع. فوالا نديرو شويه خشين هكذا، ومن بعد نلصقو مع هذا، نلصق هذا مع هذا، ونحاول كيفاش نروليه هنا شويه، فوالا باش يولي لنا خيط واحد. فوالا نحاول كيفاش نحكمو مليح ونروليه بهذه الطريقه باش يولي لنا خيط واحد. فوالا، ومن بعد نشوف هنايا باش هادو ما يجونا هابطين، وهذا الخيط يجينا في الوسط. نديرو كوتي هكذا، فوالا، وندير هذا مثلا هنا في الوسط بهذا الشكل، ومن بعد نحكم نديرو امبول، ونلصقها هنا من الفوق، ونعبز عليها بالعقل فقط بلا ما يروحني الشكل تاع لابول. فوالا بهذه الطريقه. فوالا هنا بعد ما نشوف لي لو كاري هذاك، انا خليتو ليله كامله باش نشوف. فوالا هاوليك، انا خليتو ليله كامله باش نشوف ويبس. نجيبو لو سيركل، نحاولوا كيفاش نحو لو سيركل هذا. نجوزو عليه الموس هنا بالعقل فقط من الداخل، يعني بين لومبورت بياس والعجينه، تحركوا بالعقل فقط باش ما يتقطع لكمش. فوالا هنا، من بعد نحاولوا كيفاش نطبعوا لومبورت بياس لتحت، ونجبدوا لو سيركل تاع لا بات ا سكر. فوالا بالعقل فقط باش ما تقطع لكمش لو سيركل. فوالا، ومن بعد ما نجبدوه. هنا كيفاش تجبدوه، دوروا وتجبدوا، ما تجبدوش قباله باش يجبد لكم بسهوله. دوروا وتجبدوا بهذه الطريقه. فوالا هكذا. بعد نجيبو غيره، راح ندير كميه تاع غيره هنا. فوالا، ومن بعد نقلبوه على لو كاري اللي كان شفنا بهذه الطريقه. فوالا نحاولوا كيفاش نسونطريوه مليح، نحطوه في الوسط. فوالا سي بون، في الوسط. نضغطوا بالعقل فقط هكذا،
فوالا هكذا. وزيدو خلوه ينشف شويه بالغراء. فوالا. الوغ هنا في عمليه المونتاج راح نحط لو شابو ديالي فوق الصحن هذا تاع الكرتون. الوغ نتوما بيان سور الا درتوه فوق الكيكه ديروا الغراء يعني من تحت، يعني في لو سيركل من تحت ديروا له الغراء. ونفس الشيء بالنسبه للورقه تاع لو ديبلوم ديروا لها الغراء من تحت باش تلصقوها فوق الكيكه ديالكم. فوالا. ونزيد نلصق هذاك الخيط. الوغ نحطو في الوسط، نديرلو بيان سور الغراء ثاني. فوالا ونلصقو. وهنا نحاول كيفاش نجبدو شويه باش يجي شكل شباك. فوالا. وهنا نكونو كملنا لو ديكور ديالنا. الوغ هاوليك الديكور ديالنا بفكره تخرج او نجاح. الوغ بالمناسبه اللي تخرجوا نقول لهم كل شيء مبروك، واللي مازالوا اصحاب البكالوريا اللي راهم يستناو في النتائج تاعهم ان شاء الله ربي ينجحهم. نتمنى الديكور تاع اليوم يكون عجبكم. الى اللقاء في وصفات وافكار واحد اخرين ان شاء الله.